القضية اللي أنا عايز أقولها لكم كلكم اللي كانت موجودة في الفترة دي هي خدوها مني، هي عدم الفهم. أبقى عايز أقول لك على حاجة، هو حد يبقى عايز يمسك البلد دي يخلي البلد دي تقعد تتظاهر سنة ونص لغاية لما يجيبها على الأرض. هم قعدوا سنة ونص خلوا مقامات الدولة اللي هي أساسا كانت ظروفها صعبة خلصوا عليها. الصورة كاملة يا جماعة، الصورة كاملة هتخليكم تقولوا إحنا رايحين فين باللي بنعمله. السلام عليكم. في صفحة 414 من كتاب خريف الغضب للكاتب الكبير محمد حسنين هيكل يروي عن أحد المناطق في شمال شرق القاهرة، منطقة ليس لها اسم. الكلام ده في أربعينات القرن الماضي. منطقة لا تحمل اسما سوى انها فقط منطقة بها اضخم السجون العسكرية في مصر. هي منطقة بيجتمع فيها السجناء السياسيين اليساريين المعارضين للنظام الملكي في مصر، واللي بيتم اقتيادهم عن طريق البوليس السياسي لهذا المكان، فهو مجرد معتقل كبير. المهم انه صدر قرار بعدها لانه يصبح هذا المكان مستودع للذخيرة والسلاح لقوات التحالف اللي من ضمنها الولايات المتحدة الأمريكية. مش بس كده، أنا بتكلم على مكان يعتبر قاعدة جوية كبيرة في شمال شرق القاهرة. كمان أنا بتكلم على مكان به إذاعة أمريكية. كل ده في منطقة في شمال شرق القاهرة لغاية ما جت سنة 1943، والمنطقة اللي لم يصبح لها اسم أو لم يكن لها اسم أصبح ليها اسم. الاسم ده وضع تيمنا بطيار أمريكي كان له دور كبير جدا في التخطيط لمعركة فازت فيها أمريكا على اليابان. المعركة دي بتسمى معركة ميدواي، واسم الطيار اسمه الجنرال بنجامين هوكستيم، اللي حولها بعد كده المصريين لما يسمى بالهايكستيم. ودي المنطقة النهاردة اللي أصبحت بيقام فيها أعظم مشاريع مصر، اللي بتعتبر أكبر محطة تبادلية في الشرق الأوسط والقارة الإفريقية. من هنا وصلنا للمكان اللي قام فيه الرئيس عبد الفتاح السيسي بإنجاز أحد المشاريع الهامة مؤخرا، مشروع كبير جدا بيضيف لعراقة هذه المنطقة. شوف حضرتك، أنا بتكلم النهاردة في هذه الحلقة عن محطة بتعتبر تبادلية ل7 وسائل من النقل، منهم 4 وسائل كهربائية، سواء بتكلم على ال LRT أو بتكلم على المونوريل أو بتكلم على القطار الكهربائي السريع أو بتكلم على مترو أنفاق. ما يؤسفني ان النهارده انجازات الدوله المصريه، خد بالك انه بعض الناس في وادي وما يحدث وتفعله الدوله في وادي اخر. انجازات الدوله المصريه واعمالها اللي بتحصل لا تصل للمواطن، بل انه بعض المواطنين مش قادرين يفرقوا بين نوعيه تلك المشاريع. النهارده في بعض المواطنين مش عارف ايه الفرق بين المونوريل والال ار تي والقطر الكهربائي السريع، وطبعا مترو انفاق معروف للكثيرين. لكن لما بتكلم على المشاريع الجديده، تعال اقول لك ببساطه احنا بنتكلم على ايه النهارده. احنا بنتكلم بمعنى حرفي على فكره نقل نوعيه للنقل في مصر. وخد بالك انا بتكلم على يوم تم افتتاح فيه المرحله الاولى من ال LRT، هو يوم 3/7. خد بالك انت بتتكلمش على يوم مجرد يوم وخلاص، هو يوم تزامنا مع ذكرى كان فيها تغير لمعالم الدوله المصريه، لهويه الدوله المصريه، وعودتها للتنوع الطبيعي للشعب المصري اللي حصل بفضل ربنا علينا لعوده الدوله المصريه دي لطبيعتها. الحقيقه ان انا بتكلم النهارده على مشروع عظيم بيعكس تخطيط كبير جدا من الدوله المصريه. وتعال اقول لك ان انا مش مجرد كلام بنقله لحضرتك. لو جيت بصيت على منطقة شرق القاهرة، المنطقة دي النهاردة أصبحت من أكبر المناطق اللي فيها تجمعات جديدة عمرانية في مصر. لما بتكلم إضافة لزخم هذه المنطقة، النهاردة أنت بتتكلم على العاصمة الإدارية الجديدة، وأنت ماشي على طريق السخنة وراجع القاهرة هتشوف العاصمة الإدارية الجديدة على يمينك، وأنت مسافر رايح السخنة من القاهرة هتجد العاصمة الإدارية على شمالك. أبراج مرتفعة غيرت ملامح وهوية هذا المكان. مكان كان يعتبر صحراء جرداء ليس فيها أي شيء، إلى مكان فيه أبراج بتعتبر الأعلى الآن في القارة الإفريقية بعد استكمالها. اللي أنا عايز أقوله هنا إن إحنا حابين نفرق لحضراتكم بين وضعية وسائل النقل الجديدة، لأن النهاردة لما بتكلم على دولة مصرية بتبنى، هذه الدولة لا يمكن تخيلها ومقارنتها بدولة مصرية من 9 سنين. أي مواطن ناقم على أي شيء يحدث الآن في الدولة المصرية عليه أن يدرك أن الدولة دي النهاردة بتبنى من جديد. يعني أنت النهاردة بتعمل دولة بتتحمل تكلفة بناء دولة جديدة. هذه الدولة تبنى بعرق المصريين الآن ليفيد بها الأجيال الحالية والأجيال القادمة.
ولو توقفت الدولة عن مشاريع التنمية وأعمال البناء الحالية، تخيل معايا النهاردة ان انت يعني كدولة مصرية هتظل مكدس ومعلق في كتلة سكانية قليلة او في حجم سكاني قليل يكدس الناس فوق بعضها البعض، وده بيكون له توابع اجتماعية واعباء اجتماعية خطيرة. تخيل حضرتك احنا بنتكلم النهاردة على جرائم عنف في المجتمع المصري كلها ليها عوامل اخرى غير العوامل الاجتماعية. تخيل حضرتك ان انا لما انقل المواطن ده عشان يعيش في مجتمع سوي في مكان افضل، في مراقبة رقمية لتصرفات وافعال المواطنين عشان تعرف تحجم اي مواطن هيعمل رياكت سلبي على اي شيء قبل ما يتطور هذا الرياكت للشيء اصعب واصعب. تعال اقول لك بقى الفرق بين المونوريل والال ار تي. ال ار تي هي اختصار لكلمة لايت ريل ترانزيت او القطار الكهربائي الخفيف، وده معناه انك بتتكلم على قطار كهربائي. في المشروع الجديد بنتكلم على حوالي 19 محطة 19 محطة بطول 103 كيلومتر، ولكن اول مرحلة بتتكلم في 12 محطة طولهم من 69 ل 70 كيلومتر. وطبعا انت بتعمل القطار يعني بتعمل اسوار محيطه، فانت بتتكلم في اسوار حوالي 140 كيلومتر بالجانبين، الجانب الايمن والجانب الايسر. ال ار تي هو مجرد يعني قطار خفيف سرعته بتصل لحوالي 120 كيلومتر ساعه. القطار ده بتصل فيه او بيصل لعدد عربات في القطار الواحد حوالي 6 عربات، تكلفته بتتخطى ال 200 مليون دولار. وهو قطار المفروض انه بيتجه من محطه عدلي منصور التبادليه الاكبر في الشرق الاوسط وافريقيا، ويمر موازي لطريق مصر اسماعيليه، ثم في مدينه بدر يتفرع، فرع يتجه شمالا وفرع يتجه جنوبا. المتجه شمالا هيتجه لمدينه العاشر من رمضان، والمتجه جنوبا هيتجه للعاصمه الاداريه الجديده، ومحطه هناك تسمى محطه المدينه الرياضيه العالميه. طبعا انت بتتكلم هنا على ربط مع مترو انفاق في محطة عدلي منصور التبادلية. بتتكلم أيضا على ربط مع القطار الكهربائي السريع اللي هو القطر الشامل اللي طوله 2000 كيلومتر في جميع أنحاء الجمهورية، واللي له حوالي 3 مراحل هتربط معاه في العاصمة الإدارية الجديدة في المحطة المركزية الكبرى بالعاصمة. مش بس كده، انت كمان هتربط مع المونوريل اللي هو مونوريل شرق النيل في القاهرة، هتربط معاه في محطة مدينة الفنون والثقافة بالعاصمة الإدارية الجديدة. شوف حضرتك وتخيل معايا ان ده بيوفر عليك وقود قد ايه. بتتكلم في تكلفة حوالي 1,700 مليون جنيه وقود سنوي بيوفره القطار الكهربائي السريع. طبعا بنتكلم على عملية نقل حوالي 1,000,000 راكب يومي. ال1,000,000 راكب يومي كانوا بيركبوا مركبات ميكروباصات او سيارات خاصة او اتوبيسات نقل عام. تعال شوف محطة مدينة بدر. دي محطة مهمة جدا في ال ار تي. ليه؟ لانها محطة بتعتبر هي النهاية اللي عندها بتتفرع اما شمالا واما جنوبا، فهي المحطة اللي بتعمل ربط بين الاتجاه الشمالي للعاشر والاتجاه الجنوبي للعاصمة الإدارية الجديدة. مش بس كده، محطة مدينة بدر ليها أهمية في إنها أساسا بيمر عليها طريق أو قطار الديزل الخاص بطريق القاهرة السويس، فانت فيها هتعمل تبادل كمان مع فكره القطر المتجه لمدينه السويس. ومش بعيد كمان يكون فيها محطه جديده، ما عنديش علم بالمعلومه دي، ولكن ممكن يكون فيها محطه ايضا للقطار الكهربائي السريع القادم من العين السخنه ومتجه حتى الساحل الشمالي مدينه العلمين الجديده. اللي انا بكلمك فيه ده موضوع مهم جدا بيغيب عن الكثيرين، لان احنا كمواطنين بنجهل فكره ماذا يستهدف المشروع. واسهل حاجه في هذا الزمن انك تخلق حالة من التشكيك تجعل المواطن يشك في كل شيء. كل انجاز يتعمل يتم هدمه بالشك، لدرجة ان المواطن النهاردة بعد فترة فوضى في بداية يعني عام 2011 و12 و13 وحتى الان، المواطن خلقت عنده حالة من الشك جعلته يشك في كل شيء. النهاردة انا بتكلم على امر خطير جدا. تعالوا نسمع كلام الرئيس عبد الفتاح السيسي في هذه الجزئية تحديدا. وانا قلت لكم ان خلال السنين اللي فاتت بالكامل في حالة اتشكلت لدى المواطن المصري، هي حالة من الشك أو التشكك، بقت مستقرة، مش مصدق. تيجي تقول له عملنا لك ده مش مصدق، دايما عنده منطقة رمادية هو متهيأله إنه مش شايفها، هم خلقوها. شوف بقى حضرتك كم إنجاز تم تشويهه بهذه الحالة من الشك. للأسف الشك ده لازم يقابله الوعي، لازم يقابله أن المواطن يعرف أن هناك أشياء إيجابية برغم كل ما يتم ترويجه على كل السلبيات اللي بتحصل. نحن لا نتحدث عن دولة منفردة، نحن نتحدث عن عالم مضطرب جدا، نتحدث عن مشاريع تتم هنا وهناك بدون توقف. أنا بتكلم على مشاريع مهمة جدا زي مبادرة حياة كريمة. لكل مواطن حق في إنه يحيا حياة كريمة، في إنه يركب مركبة آمنة مريحة تليق بآدميته، مش يركب قطر حد يقذفه بالحجارة
او حد يتعدى عليه داخل هذا القطار. النهارده اللي بتعمله الدوله المصريه ببساطه جدا بيقدر البعض يهتموا بسهوله لقله وعي المتلقي باللي بيحصل واللي بتعمله الدوله من انجازات لا تضاهى في كثير من دول العالم. تعال اقول لك ببساطه، لما بتتكلم على انجاز في النقل انت بتتكلم النهارده على مصاريف حوالي تريليون 400 مليار جنيه. تخيل حضرتك انه هذه الاعمال وهذه الانشاءات ان ما كنتش دوله قويه كنت هتقدر تعمل ده منين؟ هل في دولة أخرى في المنطقة بتقدر تعمل اللي أنت بتعمله ده من أعمال وإنشاءات؟ أشك. هل في دولة في القارة السمراء كلها لما حد بيقول الجي دي بي بتاع دولة معينة أكبر من الجي دي بي اللي هو إجمالي الناتج القومي بتاع الدولة المصرية، فبتتكلم على الجي دي بي لازم تمثله بعدد السكان في الدول. ولكن تعال أقول لك القطار الكهربائي الخفيف والمونوريل اللي أنا هكلمك عنه دلوقتي، الأعمال دي كلها أعمال بتدار بالكهرباء. لو أنت كنت بتعاني من عجز في الكهرباء زي ما كان بيحصل سابقا، لو الكهرباء كانت بتقطع عندك في المنزل، هل كنت هتقدر تدير بهذه الكهرباء قطار كهربائي خفيف وتقدر تدير بيها مونوريل صديق للبيئه؟ ما كنتش تقدر تعمل ده، ما كنتش تقدر تعمل مشروع واحد من هذه المشاريع. فاذا هي عمل متكامل، كهرباء اتوفرت عشان تقدر تساعد المواطن في انه يسير ويركب مركبه امنه تكون كمان صديقه للبيئه. تعال بقى اكلمك على فكره المونوريل. المونوريل هي كلمه بتعني احاد الخط، مونو يعني واحد. رقم 2 انا بتكلم على درايفرلس يعني بدون سائق. رقم 3 لازم يكون علوي يعني على مكان عالي، طريق او عمل صناعي بيكون علوي. رقم 4 انا بتكلم في سرعه 80 كيلومتر ساعه. القطر الكهربي الخفيف حوالي 120 كيلومتر ساعه. القطر الكهربي السريع حوالي 250 كيلومتر ساعه. المونوريل وظيفته انه ينقل الركاب من وسط القاهره، يعني القطر الكهربي الخفيف مثلا مش هيدخل قلب القاهره، هيجيبك من اطراف القاهره. المونوريل هيجيبك من قلب القاهره يوصلك للتجمعات الجديده خارج القاهره. فانت بتتكلم على خطين طولهم حوالي 98 كيلومتر، مرحلتين. مرحله بتنقلك من الاستاد اللي هو استاد القاهره في مدينه نصر، محطه استاد القاهره تصل لحوالي او للعاصمه الاداريه الجديده، ومحطه اخرى بتنقلك من 6 اكتوبر للمهندسين. فانت بتنقل من قلب شرق القاهره للتجمع الجديد الكبير في شرق القاهره، ومن قلب غرب القاهره للتجمع الكبير الجديد في غرب القاهره. اتمنى اكون وضحت لحضراتكم المقارنات بالمعلومات بين المشاريع اللي بتتم، وزي ما بقول لك هو عمل متكامل. مفيش حاجه هتنجز من ده بدون كهرباء كانت تكون موجوده، مفيش حاجه هتنجز من ده وانت عندك ازمه في الوقود او ازمه في قطاع الطاقه بشكل عام. كله اعمال متكامله، مفيش حاجه هتنجز من ده وانت كان عندك ازمه في الغاز الطبيعي النهارده اتحلت بفضل الله، وعندك يعني اتوبيس ايضا بيعمل اللي هو الاتوبيس الترددي بعده ايضا بيعمل بالغاز. بشكركم جدا، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.